ده عايزين اندومي، هطلع لهم دلوقتي اشوفهم. ايه ده مالكم بتزعقوا ليه كده؟ عاوزين اندومي. هو احنا مش اتفقنا اللي احنا هناكل اندومي ده يوم الخميس بس؟ والنهارده الايه؟ الخميس. ماشي، خليه بالليل. لا دلوقتي. طب شويه كده لا دلوقتي، احنا عاوزينها دلوقتي. طيب ماشي، بس هنادلكوا بالدور. ماشي. يا حسن يا حسن. نعم يا خالته، يا خالته، يا خالته، يا خالته، يا خالته. نعم. تعالى شوف الاندومي هتاكله ازاي. استني يا خالته، ده مش في حاجة. حاضر يا خالته، يا خالته. ده مش في حاجة. في ايه؟ ما عملتش فيه حاجه، لسه ما فتحناش ولا كسرته لسه. الحمد لله الحمد لله. ماشي. عايز ايه؟ افتحوا لي وحطيه كده، بس انا مش باكله كده. حط عليه ميه؟ لا. طب في ايه؟ انت طبيعي يا ابني؟ هو في حد بياكل كده بطنك توجعك؟ انا باكله كده. مفيش حد بياكل الاندومي كده. انا باكله كده، بس افتحوا لي. يا خالته، يا خالته. أيوة كده. يلا اطلع بره واشبع بيه يلا. ايوه كده، انا بحبه مقرمش. انا بقول باكله كده مقرمش مقرمش. يا رميساء. نعم يا خالته، يا خالته، يا خالته. عاوزه ايه يا خالته، يا خالته؟ تعالى شوفي الاندومي هتاكليه ازاي. استوي يا خالته. فين؟ بصي، فضيه وحطيه في الطبق. ماشي. لا بقى ايه؟ مش عايزاه في الطبق ده، عايزه اكبر. اكبر؟ ماشي استنى. حلو ده؟ لا اكبر. اكبر ايه يا بنتي تاني؟ يعني طيب اقول حلو، مفيش غير دي بقى. ماشي. عايزة تاكلي فيه اندومي؟ حطي بقى ميه عليه. حلو دول؟ حلوين دول؟ لا تاني، حطي تاني. تاني دول حلو كده، حلوين بقى. لا فضي كله. كله؟ انا كده فضيت كله. ماشي خلاص. خلاص. طيب يلا يا حبايبي، كله بالهنا والشفا. شكرا يا خالته، يا خالته. معاك. حد يديني حته بقى. خد. لا ما باكلهوش زيك كده. هاتي بس واحده من هنا. وانت يا خالته، يوم الخميس الجاي ان شاء الله بقى. ان شاء الله. شكرا يا خالته، يا خالته، يا خالته.